اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار، وصبرني فيه على كائنات الأقدار، ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار، بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار، وصبرني فيه على كائنات الأقدار، ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار، بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار، وصبرني فيه على كائنات الأقدار، ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار، بعونك يا قوة عين المساكين. O Allah, purify me from uncleanliness and dirt. Make me patient over evils that are decreed. Grant me the ability to be pious and keep company with the good. By your help, O the beloved of the destitute. Ameen Ya Rab. Allahumma tahhirni fihi min ad-danas wal aqdar, wasubbawni fihi ala kainat al-aqdar, wawaffiqni fihi lit-tuqa suhbat al-abrar, بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار، وصبرني فيه على كائنات الأقدار، ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار، بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار، وصبرني فيه على كائنات الأقدار، ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار، بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار، وصبرني فيه على كائنات الأقدار، ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار، بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس
الأنس والأقذار وصبوني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى صحبة الأبرار بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار وصبوني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى صحبة الأبرار بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار وصبوني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى صحبة الأبرار بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار وصبوني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى صحبة الأبرار بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار وصبوني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى صحبة الأبرار بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار وصبوني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى صحبة الأبرار بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار وصبوني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى صحبة الأبرار بعونك يا قوة عين المساكين. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار وصبوني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى صحبة الأبرار بعونك يا قوة عين المساكين.
المساكين.